تخيل معايا انك في اوضه لوحدك، قدامك كوبايه ميه وانت عطشان جدا. محدش شايفك، محدش هيسألك، محدش هيعرفك. تمد ايدك وتشرب، بس انت ما شربتش. ليه امتنعت وانت قادر؟ لو الموضوع جوع بس كنت شربت. يبقى احنا بنصوم ليه؟ يبقى احنا بنصوم عن ايه؟ كان في شاب اسمه كريم كان بيصوم رمضان كل سنة، بيصلي وبيقرأ قرآن وبيعمل كل حاجة صح، لكن خارج رمضان عصبي، بيغلط في الناس، لسانه جارح. وامه كانت دايما بتقول له يا ابني الصيام مش اكل وشرب بس، وكان بيضحك. في يوم من ايام رمضان امه تعبت فجأة، دخلت المستشفى وهو قاعد جنب سريرها. كان صايم عطشان مرهق. الدكتور خرج وقال حالتها حرجة. اول مرة كريم يحس بالعجز، بص لامه شافها ضعيفة جدا، وفجأة افتكر كم مرة زعق لها، كم مرة قال لها بعد شوية، كم مرة خرج وسابها لوحدها. قال لنفسه أنا بصوم ليه؟ عشان أمسك نفسي عن المية، ولا عشان أمسك نفسي عن القسوة؟ أمه توفت بعد أيام، وأول رمضان بعدها كريم كان واقف قدام المية وقت المغرب بيفطر، بس أول رشفة نزلت معاها دموع، لأنه فهم متأخر. الصيام مش تدريب معدة، الصيام تدريب قلب. الدماغ عندها مركز اسمه مركز المكافأة، كل مرة بتاكل بتشرب بتحقق رغبة الدوبامين بيزيد. الصيام بيكسر السلسلة دي، بيخلي المخ يتعلم ان مش كل رغبة لازم تتنفذ فورا، وده اقوى مؤشر على قوة الشخصية. يعني ببساطة الصيام بيعيد برمجة العقل عشان ما تبقاش عبد لاندفاعك. طيب خليني اسألك سؤال مؤلم شوية، احنا بنقدر نسيطر على نفسنا في 16 ساعة، ليه مش بنقدر نسيطر على نفسنا في 16 دقيقة؟ ليه نمسك نفسنا عن المية ومش نمسكها عن الغيبة مثلا؟ ليه نمسك نفسنا عن الاكل ومش نمسكها عن الكذب؟ ولا احنا فاهمين الصيام غلط؟ ربنا سبحانه وتعالى قال في آخر الآية بتاعت الصوم لعلكم تتقون. التقوى مش إحساس موسمي، مش حالة 30 يوم. التقوى وعي، التقوى وعي دائم إن ربنا شايفك حتى وإنت في الأوضة اللي ما فيهاش حد. الصيام العبادة الوحيدة اللي محدش يقدر يراقبك فيها. ممكن تمثل في الصلاة، ممكن تتظاهر بالصدقة، لكن الصيام يا أنت صايم يا إما لأ، مفيهاش تمثيل. الصيام بيكسر غرورك، بيفهمك انك ضعيف، بيخليك تحس بجوع الفقير، بيفكرك انك محتاج، ويمكن اهم حاجة بيفهمك ان انت تقدر تتحكم. واول ما تكتشف ان انت تقدر تتحكم في الاكل، تكتشف انك ممكن تتحكم في غضبك، في شهوتك، في لسانك، في قراراتك. لو رمضان خلص ورجعت تزعق وتغلط وتظلم وتنسى ربنا، يبقى ايه اللي صام؟ جسمك ولا نفسك؟ احنا مش بنصوم علشان نجوع، احنا بنصوم علشان نتعلم نقول لأ. لأ للغلط، لأ للاندفاع، لأ للقسوة. الصيام مش حرمان، الصيام إعلان حرية، حرية من سيطرة نفسك عليك. السؤال بقى مش فطرت ولا لأ، السؤال هتفضل زي ما انت ولا هتتغير؟ ده كان قبل الأذان، نتقابل في لحظة أقرب.